बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इख्वती व अख़वाती फ़िल्लाह, हाज़ा इल्मु स्सिह्हा अल-बदनिय्या फ़ी ज़ौइल क़ुरआन व सुन्नह व सियर अस्सहाबा। नुक़द्दिमु हाज़ल इल्म व नुक़द्दिमु इल्म अस्सिह्हा इलैकुम फ़ी निक़ातिन तालिया। हिफ़्ज़ु अस्सिह्हा यहतवी अला सबअति उमूर। अल-अव्वल अल-अक्ल वश्शुर्ब, वस्सानी अल-इस्तिराहतु वन्नौम, वस्सालिस अल-यक़ज़ा अल-इस्तिक़ाज़ मिन अन्नौम, अस्सहवा अल-जुहद, वर्राबिअ क़ज़ाउल हाजा वश्शहवा, वल-ख़ामिस मुहाफ़ज़ा अला सिह्हति कुल्लि उज़्व वर्रियाज़तुल बदनिय्या, वस्सादिस मुराअतुत तहारति वन्नज़ाफ़ा फ़ी कुल्लि शै, वस्साबिअ तुमअनीनतुल क़ल्ब व तीबुन नफ्स। व इन्नना अल-आन बिसददि तफ़सील अल-बाब अर्राबिअ फ़ी क़ज़ाइल हाजा वश्शहवा। अम्मा क़ज़ाउल हाजा फ़आदाबु क़ज़ाइल हाजा मज़कूरा फ़ी कुतुबिल अहादीस व फ़ी कुतुबिस सुन्नह फ़ी बाबि आदाबिल ख़ला व क़ज़ाइल हाजा। व इन्नना अल-आन नुफ़स्सिलु क़ज़ाअ अश-शहवा यानी अल-मुबाशरा, आदाब अल-मुबाशरा फ़ी ज़ौइल क़ुरआन व सुन्नह व सियर अस्सहाबा व अतिब्बाइल मुस्लिमीन। व नस्तफ़ीद फ़ी हाज़ल बाब ख़ास्सतन मिनल कुतुब अत-तालिया मिन इहयाइल उलूम लिल इमाम अल-ग़ज़ाली व शरह इहयाइल उलूम इत्हाफ़िस सादतिल मुत्तक़ीन बिशरह इहयाइ उलूमिद्दीन व मिनल किताबिल मअरूफ़ अल-मुसम्मा बितस्हीलिल मनाफ़िअ अल-मुश्तमिल अला शिफ़ाइल अजसाम लिश्शैख़ मुहम्मद इब्न अबिल ग़ैस अल-कमरानी व कज़ालिका तस्हीरुल मनाफ़िअ मुश्तमिल अला किताबिर रहमह लिल हकीमिल मुक़री महदी अस्सब्री व तस्हीरुल मनाफ़िअ अजमअ किताब व अशमल किताब फ़ी तिब्बिन नबवी व सिह्हतिल बदनिय्या लिश्शैख़ इब्राहीम इब्न अब्दिर्रहमान इब्न अबी बकर अल-अज़रक़ अल्लज़ी कान अला क़ैद हयातिह फ़ी 890 हिजरिया रहिमहुल्लाह। व इलैकुम इख़वानी व अख़वाती बाबु क़ज़ाइश शहवा यानी आदाबुल मुबाशरा। अम्मा मा क़ब्ल अल-मुबाशरा फला बुद्द मिन निय्यतिल अजर फ़इन्न हाज़ा मुसर्रह बिह फ़ी कुतुबिस सुन्नह अन्नल मुस्लिम इज़ा क़ज़ा हाजतह मिन अहलिहि व हुर्मतिहि हसब अस्सुन्नह व हसब अवामिरिल्लाहि अज़्ज़ व जल व अला हदी अर्रसूलिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्नहु युअजरु अजरन कबीरा व बिनिय्यतिल इफ़्फ़ा वल इअफ़ाफ़
وبنية ولد صالح وبنية أداء سنن المرسلين، فإنما الأعمال بالنيات. فلا بد من الاستعداد والتأهب قبل المباشرة بأعمال التحفظ من الشيطان والتحفظ من كل مكروه. ففي شرح إحياء العلوم أن يقرأ ويقول: بسم الله العلي العظيم، اللهم اجعلها ذرية طيبة إن كنت قدرت أن يخرج من صلبي. وأورده صاحب القوت أيضا. ويستحب أن يبدأ بسم الله تعالى ويقول: بسم الله الرحمن الرحيم، ويقرأ قل هو الله أحد، ويكبر ويهلل. وإذا أراد أن يباشر قال: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. وفي شرح إحياء العلوم أن الجهر بالتكبير أدعى لطرد الشيطان، فقد ورد حديث أن الشيطان يلتف على إحليل ذكر المجامع إذا لم يسم الله تعالى. وكذلك مصرح به في حديث أن المسلم إذا لم يسم الله تعالى في هذه الساعة الخطيرة يولد ولد الجن في بطن الإنسان، وهذا واقع الآن في العصر الحديث. وهناك أدعية وأعمال مسنونة مذكورة في كتب التفسير والحديث، فمن وافق هذه الأمور فهو سعيد. ولا نريد أن نجعل هذه الأعمال الكثيرة ثقلا على الناس، فمن حافظ على تلك الأعمال فهو سعيد ومحفوظ ومأمون بمشيئة الله تعالى، كما ذكر في الإتقان أن من قرأ آية الكرسي و3 آيات من بدء سورة الغافر وسورة الدخان صباحا ومساء يصير محفوظا بإذن الله. وأما قراءة سورة ياسين صباحا ومساء فهو معروف في أحاديث عديدة. والملاعبة مسنونة ومؤكدة في أحاديث أيضا. واستعمال الطيب يعني التطيب بالطيب، ولبس لباس فاخر مخصوص مطيب. وكذلك ينبغي دعاء كشف العورة كما ذكره الإمام ابن السني في عمل اليوم والليلة: بسم الله الذي لا إله إلا هو، بسم الله الذي لا إله إلا هو، بسم الله الذي لا إله إلا هو 3 مرات. وحديث الملاعبة مذكور في مسند الفردوس للإمام الديلمي عن أنس رضي الله عنه مرفوعا. وفصل صاحب تسهيل المنافع أمور الملاعبة كما فصل صاحب الإتحاف، فذكر في مقدمات المباشرة والجماع: لا بد من الملاعبة
من كلام وتقبيل وضم وعض في الخدين ودغدغة الثديين وتمريسهما ومس الشفتين واللسان وضمها إلى صدره مرارا، وهو في أثناء ذلك يحك الفرج بالذكر من غير إنزال ويفاخذها ويتمكن منها تمكنا كليا، ثم يمر ببطنه على بطنها مع الغمز في الفخذين تارة، وتارة في الخاصرتين، وتارة في الظهر. وأحسن هيئات المباشرة أن يعلو الرجل المرأة رافعا فخذيها بعد الملاعبة التامة، فإذا تغيرت هيئة عينيها وعظم نفسها وطلبت الالتزام أولج جالسا. والجلوس الزوج أثناء المباشرة مصرح به في حديث إذا جلس في شعبها الأربع، وهذا الحديث معروف. والشكل الذي يستلذه الزوج والحرمة كلاهما عند المباشرة مذكور في تسهيل المنافع رقم الصفحة 74، وتفصيل هذا الشكل وهذه الهيئة في الإتحاف في المجلد السادس رقم الصفحة 173. فقال صاحب الإتحاف: والشكل الذي يستلذه الزوج والزوجة عند المباشرة أن تستلقي الزوجة على ظهرها ويلقي الرجل نفسه عليها بعد أن يرفع أوراقها بالوسادة والمخدة، ويكون رأس الزوجة منكسا إلى أسفل كثير التصويب، فإذا أحس الزوج بالإنزال فليدخل يده تحت أوراقها ويشيلها شيلا عنيفا، وحينئذ يستلذان كلاهما لذة يعجز عنها البيان. مختصرا وتوضيحا: معنى الشيل والشول رفع من باب ضرب يضرب. وتجوز المباشرة بأساليب مختلفة في الكتاب والسنة، كما ورد في شأن نزول هذه الآية من سورة البقرة. رقم هذه الآية 223: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم. وفي هذه الآية الكريمة ترديد على قول اليهود، فإن اليهود قالوا إن من جمع من جهة دبرها في قبولها كان ولدها أحول، فنزلت هذه الآية، وهذا الحديث متفق عليه. فتجوز المباشرة بأساليب مختلفة بضوء القرآن والسنة، ولكن أطباء المسلمين وعلماء الطب النبوي ذكروا هناك أربع أشكال المباشرة في تسهيل المنافع وفي الإتحاف أيضا. فهناك هذه العبارة تفصيل أربع أشكال الجماع: أن تعلو المرأة الرجل وهو مستلق، ويليه يعني وأربع الأشكال بعد القسم الأول أن يكون كلاهما قائمين، خاصة إذا كان الرجل قائما عند الإنزال فيتضرر الرجل ضررا شديدا. ففي تسهيل المنافع رقم الصفحة 71:
أرض أشكال الجماع أن تعلو المرأة على الرجل وهو مستلق على قفاه، لأنه يعسر خروج المني، وربما بقي في الذكر بقية فيصير سدة في محل مجرى البول، وربما صار إلى الذكر رطوبات الفرج فيحصل منها أمراض، منها أدرة وقروح الإحليل والمثانة. والمباشرة تجوز ليلا ونهارا، وليس للمباشرة وقت ممنوع ويوم ممنوع، إلا أن المباشرة لا يناسب في وقت فريضة من الفرائض، خاصة من الصلاة، يعني بترك صلاة مفروضة. فإن الفقهاء ذكروا أن من باشر في وقت صلاة مفروضة من الصلوات الخمس تركا لها ثم يولد ولد من هذه المباشرة، يصير هذا الولد عاقا للوالدين وفاجرا أيضا. ذكر هذه المسألة بعض الفقهاء في كتبهم الفقهية. وليس للمباشرة يوم ممنوع في الحديث الثابت، ولو ذكر صاحب الإحياء وصاحب الإتحاف وهناك قالوا ينبغي إتيانها في كل 4 ليال مرة على الأقل، هكذا قضى عمر وكعب بن مسور رضي الله عنهما. ويستحب هذا العمل ليلة الجمعة لأحاديث في كتب السنن. وينبغي البدء في المباشرة بعد استقرار الغذاء في قعر المعدة، فلا ينبغي في حال امتلاء البطن وهو شبعان وهي شبعانة، فإن الولد الذي يولد نتيجة المباشرة في حال امتلاء بطونهما يكون الولد غبيا جدا، هكذا قال أطباء الطب النبوي وعلماء الطب. وإذا قارب الانتهاء الإنزال فليضطجع الرجل على قفاه أو على يمينه كما يريد، والمرأة اضطجعت على يمينها، فهذه الصورة أرجى للولد. وذكر صاحب تسهيل المنافع: فإذا قضيت حاجتك فلا تقم عنها قياما ولكن اضطجع على يمينك، وكذلك المرأة اضطجعت على يمينها. ثم إذا صب المني فلا ينزع بل يصبر ساعة مع الضم الجيد لها، فإذا سكن جسمه سكونا تاما نزع ومال عن يمينه حين النزع. مسكن الولد في الشق الأيمن من الرحم، فإذا فرغ من الجماع نام على ظهره وقتا قليلا رافعا رجليه على الجدار أو نحوه لتستقر بقية المني إلى مستقره، وليريح المجامع بدنه عقيب الجماع. دعاء وقت الإنزال: استحب بعض الفقهاء إذا أنزل هذا الدعاء: اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتني نصيبا. وهذا مذكور في كتاب معروف الدعاء وأحكامه الفقهية، المجلد الأول، رقم الصفحة 579.
नक़लन अन फ़त्हिल बारी المجلد الأول رقم الصفحة 292 ونقلا عن المصنف ابن أبي شيبة كتاب النكاح. وكتب الإمام الغزالي رحمه الله في الإحياء: إذا قربت من الإنزال فقل في نفسك ولا تحرك شفتيك الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وينبغي للأقوياء والأصلح للأقوياء المباشرة مرتين أو 3 مرات متفرقات في الأسبوع، والجمع بين مرتين في يوم أو ليلة مضر جدا. قال ذلك صاحب تسهيل المنافع رقم الصفحة 70. وقال صاحب الإتحاف في المجلد السادس: أوعية المني تفرغ ما فيها بجماعين أو 3 في أكثر الأمزجة، فإن ألح بعد ذلك يخرج الدم عوضا عن المني. وروى الشيخ بإسناده، كتب صاحب تسهيل المنافع: روى الشيخ بإسناده عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جده عن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جامع أحدكم فلا يغتسل حتى يبول. وذكر شرحا لهذا الحديث: وإذا لم يفعل يعني لم يبل بعد المباشرة يرد بقية المني فيورثه الداء الذي لا دواء له. وقالت العرب: بل بعد الإنزال ولو قطرة. وكذلك لا يبدأ في المباشرة حاقنا للبول، فمن باشر حاقنا للبول أورثه الحصى، وهو سدة تحدث في مجرى البول فتمنع من خروجه إلا بمشقة وألم شديد. كتبه صاحب تسهيل المنافع في وصايا الحكماء رقم الصفحة 87. وجاء في حديث: كان للنبي صلى الله عليه وسلم قدح من عيدان تحت سريره يبول فيه بالليل. يظن بعض المحدثين أن ذلك القدح للبول بعد الجماع مباشرة، فإن أراد أن يباشر مرة بعد أخرى فليغسل الذكر والفرج، وكذلك المرأة تغسل فرجها أو تمسحه مسحا إن لم تتناول الماء. فإن احتلم الزوج فلا يجامع حتى يغسل فرجه أو يبول، وإلا خيف على ولده لمم من الشيطان والجنون. كتب ذلك صاحب الإتحاف في المجلد السادس رقم الصفحة 184. وجاء في حديث أن عمر رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أينام أحدنا وهو جنب؟ فقال عليه الصلاة والسلام: نعم إذا توضأ. وذكر العلامة أنور شاه الكشميري الهندي رحمه الله أثناء تدريس صحيح البخاري في كتاب فيض الباري، ذكر قوله في فيض الباري شرح البخاري أنه لم يثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أجنب ثم لم يغتسل ولم يتوضأ ولم يتيمم ورقد هكذا جنبا، لم يثبت. فينبغي أن من أجنب فلا بد إما أن يغتسل أو يتوضأ تخفيفا للجنابة،
أو يتيمم على الأقل. فإن الإنسان لا يدري متى يموت، فإن مات جنبا يحرم حضور ملائكة الرحمة في صلاة جنازته، والله أعلم. فهذه آداب المباشرة بصورة وجيزة مختصرة قدمتها إلى إخوتي وأخواتي في الله من الكتاب والسنة وتجارب الصالحين وتجارب علماء الأمة وعلماء الطب النبوي، خاصة من الكتابين إحياء علوم الدين وشرحه إتحاف السادة المتقين وتسهيل المنافع. وهذا أخوكم إحسان الله بن عبد الرؤوف، معرب مقاليد السماوات والأرض، وأرجوكم الدعاء أن أتمم هذه السلسلة بيان الصحة البدنية في ضوء القرآن والسنة، والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.